كان الناس من حول عبد القوي عبد الناصر يتحاشون كل تعليق بصوت مرتفع، وكل ما يقال حول ما آلت إليه الأمور في تونس إنما يقال همسا. الناس يخشون أن تزل ألسنتهم فيصبحوا نادمين. صار يفكر بجد الآن في الرحيل إلى السودان والعودة إلى معزة، قريته التي تنهل من النيل الأبيض. اتفق مع صاحب شاحنة سوداني يقيم في بنغازي أن ينقل أسرته وما تملك من متاع، وودعهم وداع من قد لا يراهم ثانية. هاربون يعيشون حياة عادية، ينصهرون في المجتمعات، يذوبون، وعلى مدى سنوات يظلون يحملون أسرارهم. هي أسرار رهيبة، ذكريات لا تغمض لها جفونهم. يبرعون في التمويه، يتخذون هويات زائفة، يتخفون. ثم يأتي يوم تنكشف فيه الأسرار وتسقط الأقنعة، ويقعون في قبضة العدالة. هاربون، قصص مستوحاة من الواقع، كتبها ويقدمها عبد صادق بن عيسى. عودة إلى معزة، الحلقة الأولى. في ليبيا إلى ما قبيل اندلاع الثورة التي أطاحت بحكم العقيد معمر القذافي في خريف العام 11 و2000، كانت مدينة بنغازي في الشرق تأوي أعدادا كبيرة من المهاجرين العرب والأفارقة. كانوا يعملون أساسا في قطاع الخدمات بالآلاف، مصريون وتونسيون وسودانيون ومغاربة وماليون ومن أقطار إفريقية عديدة، وجدوا لهم مستقرا في مدينة بنغازي كبرى المدن الليبية في زمن جماهيرية العقيد معمر القذافي. كان في الحياة اليومية لهؤلاء المهاجرين الكثير مما كان يجعل المقام عسيرا والحصول على لقمة العيش صعبا. قد يكون مما ساهم في ذلك ذاك الامتزاج بين أفراد جاءوا من مشارب متباينة مختلفة. قد يكون ذلك مما جعل الحياة صعبة والانسجام عسيرا. جاء عبد القوي عبد الناصر من السودان، من بلدة معزة جنوب الخرطوم. في قريته تلك التي لا تبعد كثيرا عن ضفة النيل الأبيض يهيمن النشاط الزراعي. أغلب الناس هناك فلاحون جيلا بعد جيل. في العام 98 900 وألف كان عبد القوي قد أمضى 5 سنوات في ليبيا. عمل في بنغازي بستانيا لدى بلدية المدينة يوكل إليه الاعتناء بحدائق المباني الرسمية، ولكن أيضا بمقر سكن المسؤولين الكبار في المدينة. في تلك السنة عاد عبد القوي إلى السودان، إلى قريته معزة للمرة الأولى. كان في 30 حسب ما يقدر. الذين في مثل سنه من أبناء القرية تزوجوا منذ زمن بعيد، وكبر أبناؤهم وصاروا يقومون بالكثير من الأشغال الفلاحية. ولكن عبد القوي لم يكن يرى في تأخره عن الزواج ما يعيبه، بل إنه كان يرى له قوة في تلك الحزمة من الدولارات التي عاد بها من مهجره الليبي. إن ما لديه من مال سيمكنه من الزواج من أجمل فتاة في القرية وأعزها نفرا وأرفعها حسبا. تزوج عبد القوي من ابنة أحد وجهاء القرية، وأقام حفلا كبيرا ظل مذكورا بعد سنين. ثم التحقت العروس بعريسها في مهجره في بنغازي. كانت منبهرة بالحياة في المدينة، تلك الحياة التي لم تكن تعرف عنها إلا ما كان يحكيه بعض من أهالي قرية معزة حين يعودون من رحلة إلى الخرطوم أو توأمها درمان. ثم توالت الأيام وصارت رتيبة في بيت عبد القوي عبد الناصر، وفي سنوات 5 صار له 3 أولاد وبنتان. ولم تكن عائلته استثناء من بين المهاجرين الذين يقطنون بنغازي. على مدى كل السنين التي انصرمت لم يفارق عبد القوي ذلك الحلم الكبير الذي يراود العديد من المهاجرين، أن يعود إلى السودان وأن يبني منزلا فخما في معزة، وأن تكون له سيارة، وأن يصير من الأعيان. ذاك كان حلمه الكبير الذي لم يفارقه يوما، ولعل ذلك مما كان يجعله يبعث باستمرار
بمساعدات مالية إلى أبويه ثم أخويه اللذين بقيا في معزة. كان يريد أن يبقي على حبل الصلة بأرض الأجداد متينا. منذ أن جاء بزوجته من السودان غادر عبد القاوي السكن الذي كان يتقاسمه مع عدد من المهاجرين المصريين، وحصل على سكن في القوارشة في الضاحية الغربية لبنغازي. هو سكن مناسب له، ففي محيطه مساحات تستغل للزراعة، وكان السكان الليبيون كثيرا ما يحتاجون إلى خدماته، فيحصل لقاء ذلك على دخل إضافي. كان حلم العودة إلى معزة بلدته الحالمة على ضفة النيل الأبيض ينمو كل يوم، وكان يزداد جمالا في مخيلته كلما زاد ما استطاع جمعه من مال. كان يحرص كما باقي المهاجرين على أن تكون مدخراته بالدولار أو بأشياء لها قيمة كالذهب، ولم يكن ليخفى عليه كما لم يكن يخفى على عموم المقيمين الأجانب في ليبيا أن في شرائه الدولار الأمريكي من السوق السوداء ما تعاقب عليه القوانين الليبية وبصرامة. ولم يكن نادرا أن يتداول في أوساط المهاجرين أخبار من تعرضوا لمصادرة كل ما ادخروه من دولار أو من ذهب حين يضبطون وهم يحملونه عند نقط الحدود. كثيرون يتحدثون عن وشايات راحوا ضحايا لها، وكثيرا ما كانوا يشيرون إلى اللجان الشعبية ومن يدورون في فلكها. غير أن عبد القاوي كان يعول على العلاقات التي تمكن من نسجها مع عدد من الليبيين ممن يحتلون مواقع هامة في الأجهزة الرسمية ببنغازي، وسيلته في ذلك خفة دمه. لم يكن يدعي أنها علاقات صداقة، لأنه يعلم يقينا أنها دون ذلك. في نهاية الأمر هو ليس سوى مهاجر بسيط ساقته الأقدار إلى ليبيا بحثا عن لقمة العيش. لم يكن عبد القاوي ولا الكثير من البسطاء من المهاجرين مثله في ليبيا يتصورون أن أمورا كثيرة ستتغير. في أواخر العام 10 و2000 وكان في 42 سمع عبد القاوي كما سمع الناس بقصة محمد البوعزيزي، الرجل الذي أحرق نفسه احتجاجا في تونس، والذي أشعل بذلك فتيل مظاهرات صاخبة بدأت في سيدي بوزيد. ولعله ذهل كما ذهل الذين من حوله ليبيين ومهاجرين بالسرعة التي سارت بها التطورات في تونس. في أقل من شهر أفضت تلك الاحتجاجات الصاخبة التي عمت كل أرجاء البلاد إلى رحيل الرئيس زين العابدين بن علي ونهاية حكمه. كان الناس من حول عبد القاوي عبد الناصر يتحاشون كل تعليق بصوت مرتفع، وكل ما يقال حول ما آلت إليه الأمور في تونس إنما يقال همسا. الناس يخشون أن تزل ألسنتهم فيصبحوا نادمين. ولكن الذي حدث في تونس في مطلع العام 11 و2000 جعل مهاجرين كثرا في ليبيا يرتابون مما هو آت. ثم فاجأتهم ثورة 25 من يناير في مصر، تلك التي أطاحت بالرئيس حسني مبارك. أحس المهاجرون في ليبيا ومنهم مصريون كثيرون أن الأرض تهتز من حولهم، وكان عبد القاوي منهم. صار يفكر بجد الآن في الرحيل إلى السودان والعودة إلى معزة، قريته التي تنهل من النيل الأبيض. ذات ليلة من ليالي ذاك الشتاء اتخذ قرارا لم يكن يفكر في اتخاذه من قبل، أن يرحل أفراد أسرته وأن يبقى هو إلى أن تتضح الرؤية. فيما قبل الثورة في مصر كانت الشاحنات والحافلات تنطلق من بنغازي وتتبع الطريق الساحلي حتى القاهرة، ثم تنزل جنوبا إلى الخرطوم، ومعزة ليست بالبعيد عن الخرطوم. ولأنه خشي أن يحال بين أسرته ودخول الأراضي المصرية، اتفق مع صاحب شاحنة سوداني يقيم في بنغازي أن ينقل أسرته وما تملك من متاع عبر طريق آخر. ودعهم ودع من قد لا يراهم ثانية. ثم انطلقت الشاحنة وبقي عبد القاوي وحده مع القليل من المتاع. بعد أسبوع أو 10 أيام جاءه نبأ وصولهم إلى معزة سالمين.
كان له بيتا هناك غير مكتمل البناء ولكنه يفي بحاجة الإيواء. في منتصف شهر فبراير من العام 11 و2000، 10 أيام بعد الإطاحة بحسني مبارك وشهرا بعد نهاية حكم بن علي في تونس، شهدت مدينة بنغازي مظاهرات صاخبة. علم عبد القاوي أن المتظاهرين من عائلات سجناء ليبيين قتلوا في عملية قمع لانتفاضة حدثت في سجن بوسليم في طرابلس. لم يكن صاحبنا يعلم بوجود ذلك السجن، ولم يكن يعلم أن عشرات من السجناء قتلوا فيه في العام 96 900 وألف خلال تدخل لقوى الأمن. وقتها لم يكن قد جاء بعد إلى ليبيا. اندلعت المظاهرات لأن السلطات ألقت القبض على محامي عائلات ضحايا سجن بوسليم. تلك تفاصيل تناهت إلى أسماع صاحبنا عبد القاوي عبد الناصر، ولم يسعى في طلبها. لن ينسى ما بقي حيا يوم المظاهرات تلك التي شهدتها بنغازي. تحاشى الوقوع في سيولها الجارفة ولزم سكنه. استمرت الاشتباكات بين الشرطة والمتظاهرين حتى فجر اليوم التالي. ظن عبد القاوي أنها عاصفة انتهت، ولكنه ما لبث أن اكتشف أن إحساسه خذله. قبل أن ينتصف اليوم التالي لتلك المظاهرات، جاءت أخبار من الجبل الأخضر من مدينة البيضاء تتحدث عن مظاهرات تطالب بإسقاط النظام. كانت المرة الأولى التي يسمع فيها عبد القاوي بمن تجرأ على المنادات بإسقاط حكم العقيد القذافي. تساءل: ألا ينادونه الأخ القائد؟ الأرض التي اهتزت في تونس وفي مصر تهتز الآن في بنغازي. يحس المهاجر السوداني البسيط بأن الأمور لا تبشر بخير. ما يثلج صدره أنه استطاع أن يبعث بأفراد أسرته إلى معزة. يتساءل كلما آوى إلى فراشه إن كان عليه أن يرحل هو أيضا. منذ أيام لم يلتحق بعمله. طلب منه أن ينتظر أن ينادى عليه. في الجوارشة حيث يسكن، نوافذ أغلب البيوت مغلقة، وفي الشارع تكاد تنعدم الحركة إلا ما كان من دوريات الشرطة والجيش. كان يرى سيارات الشرطة والشاحنات تحمل الرجال الرافعين بنادقهم الرشاشة، وهو يسترق النظر من خلف ستار نافذته. كل شيء يدفعه إلى الرحيل، وقد أسر بذلك مرة إلى أحد معارفه من المهاجرين السودانيين، فاكتشف أنه لم يكن الوحيد ينهشه القلق. فكر في أن يتفق معه على الرحيل سويا. العابد الحبيب، وذاك هو اسمه، يكبره سنا، كان في العقد السادس من عمره، ويقيم في ليبيا منذ أكثر من 30 عاما. حكى له مرات عن الأعمال التي تقلب فيها والمناطق التي مر منها. كان الرجل يعرف الكثير عن المجتمع الليبي، وكثيرا ما نبهه إلى أن أدلى زلة لسان قد تزج به في غيابات المجهول. ولما تبين له أن الأمور في بنغازي وفي مدن أخرى لا تسير إلى هدوء، سعى إلى العابد الحبيب واتفقا على الرحيل. لم يكن لديهما متاع كثير. في حقيبتي ظهر وضعا ما قد يحتاجان إليه من طعام وبضع قطع من ملابس، ثم انطلقا. كان منطلقهما مسجد الجوارشة بعد صلاة الصبح. يرى العابد أن يتوجه إلى البيضاء، ومن ثم يتدبر أمر السفر إلى الحدود المصرية. يعلمان أن دخول مصر لن يكون أمرا هينا. وقفا عند محطة وقود على الطريق الرئيسة. استوقفا شاحنة محملة بقضبان الحديد. طلب من سائقها أن يحملهما إلى البيضاء. قبل بعد تردد. ولما صار معه في المقصورة، اشترط عليهما أن يدفعا له 20 دولارا. لم يمانعا. اكتشف أن سائق الشاحنة مصري وأن وجهته درنا. التفت عبد القاوي إلى العابد، ودون أن ينطق كلمة حرك رأسه مبديا موافقته. كان يتوقع أن يسأله صاحبه إن كان الأفضل لهما أن يواصل الرحلة إلى درنا. قال عبد القاوي لسائق الشاحنة: إن كنت ذاهبا إلى درنا احملنا إلى هناك.
امتدت يد السائق إلى ناقل السرعة، وسمع للمحرك شهيق تلاه اندفاع أقوى للشاحنة على الإسفلت. ثم نظر إلى الرجلين وقال لهما إن ذلك سيكلفهما 10 دولارات إضافية. لم يبدي اعتراضا. عم المقصورة صمت، ولم يعد يسمع إلا صوت المحرك. لاحظ عبد القوي أن صاحبه أغفى، فنحى بنظره إلى الطريق. أغرق في التفكير، يضمر خوفا لا قبل له به. ثم إنه لما فكر في أفراد أسرته وعائلته في معزة، مضى به خياله إلى هناك. لم يعد يسمع هدير محرك الشاحنة، وصار يرى منزله الذي بناه هناك، ويرى زوجته وأولاده وبنتيه. يراهم ذاهبين إلى الحقل يحملون معاولهم، يراهم يسوقون بقرات كان قد أودعها ابن عم له إلى الحظيرة. ابتسم، ولعله هم بالجري نحوهم لما انتبه إلى أنه لم يصل بعد. مسح وجهه بكفيه. كان العابد يغط. الوقت يقترب من الزوال. الشاحنة تسير الآن منذ ما يقرب من 3 ساعات. التفت إليهما السائق، وقد قال لهما إن اسمه محمود. أخبرهما بأنهم الآن على مشارف البيضاء. في مدخل ماسة قبيل محطة الوقود نصب حاجز أمني. رأى عبد القوي شاحنة للجيش، وأخرى بجوارها مسلحون بلباس مدني. وعند سلسلة من أشواك حديدية وقف شاب يعلق إلى جيده بندقية رشاشة. لم يكن في كل ذلك ما يخيف عبد القوي، فقد تعود منذ سنين على رؤية أناس يحملون السلاح في الشارع. ما كان يخيفه ألا يسمح لهم بالمرور. لما بلغت الشاحنة الحاجز الأمني توقفت. من جهة السائق أطل رأس يحمل قبعة ذات لون أخضر. نظر إلى العابد وعبد القوي، ثم سأل السائق: إلى أين؟ إلى درنا. ثم أخرج من درج مدمج في القنصلة أوراقا قدمها للعسكري. رآه عبد القوي يدقق النظر فيها، ثم عاد يسأل محمود سائق الشاحنة وهو يشير إلى عبد القوي والعابد: من يكونا؟ إنهما من معارفي، يريدان أيضا الذهاب إلى درنا. هل معهما أوراق هوية؟ أجاب عبد القوي والعابد معا: نعم نعم. أخرج كل منهما جواز سفره ووثائق إقامته في ليبيا. تناولها منهما محمود وسلمها إلى العسكري. بعد ثواني معدودات جاءهما صوته يطلب منهما النزول. امتثلا. لما صار قريبين منه سألهما: أنتما سودانيان أليس كذلك؟ هو كذلك، قال عبد القوي، وأضاف: أنا عبد القوي عبد الناصر، وهذا العابد الحبيب. ثم ملأت وجهه ابتسامة عريضة كشفت أسنانه ناصعة البياض. بدا العسكري غير مكترث لما سمعه، ففي أوراقهما ما يشير إلى أنهما من المهاجرين السودانيين. نظر إلى جهة ذلك المسلح ذي اللباس المدني ثم قال: إنهما سودانيان. أشار إليه أن يأتي بهما. كان في الأمر ما أيقظ من جديد ذاك الخوف الذي ينهش عبد القوي من الداخل. تقدم نحو ذلك المسلح وتبعهما العسكري يحمل وثائقهما. أنتما سودانيان من المقيمين في بنغازي. دون أن ينتظر ردهما سألهما: لماذا تريدان التوجه إلى درنا؟ خشي الرجلان أن يبوحا بأنهما يريدان مغادرة ليبيا. قال عبد القوي: إنهما يبحثان عن عمل هناك بعد أن فقدا عملهما في بنغازي. أضاف أنهما فلاحان وأنهما يجيدان أيضا أعمال البستنة. نظر المسلح إليهما نظرة غير مصدق لما قالاه. أوحى إلى العسكري أن يأخذهما إلى المخفر القريب. طلب أن يأخذ حقيبتيهما. استجيب لهما، وما لبث أن رأي الشاحنة تجتاز الحاجز وتواصل رحلتها إلى درنا. للقصة بقية، ترقبوها غدا. هاربون، قصص مستوحاة من